مصر هترد عليه بقصيدة للوطن المصري. بيقول قصيدة ليه وسط الفرح الحزن يفرد جناحه، وليه كل لما غنيلك يا مصر كلب من الكلاب يطلق نباحه، اللي رافع دينه شعار واللي بطنه مليانة حرام واللي سيده هو قرشه وانت عنده تساوي كام، واللي خاين واللي مال واللي حاله ألف حال واللي قاعد على الكراسي صنعته السياسة والكلام واللي عايش أي عيشة والسلام. الكل باعك يا صبية وأنا لم أبيع، ده أنا لو يغيب عني هواكي حتما أضيع، شايل همومك كأني جبل، لا عمري شكيت ولا راح مني الأمل، حافظ تملي غناكي وصليبي على الكتف مستني الخلاص، وعيني مشدودة لجوامعك صوت الأذان نبراس، والنيل نبض الوريدي لحبيبتي ضحكته بريدي، يكفي أشكيله وهمومي تغزغ نموجه ويبقى عيدي، وطوف في الحواري وعند الحسين يحلال المقام، أرتل في وردي يتجمع العشاء والأولية، أم العواجز تحنيني وسيدنا مرجرجس يمسحني بالزيت وبالتناول يعشيني، أسكر في حضرتهم بلا كاس أتوه فيا مني، أصبح أنا الواحد والجمع والناس، فكيف يا مصري أبيعك وابقى يهوزة وانت الدواء وأكازي في العوزة، بلسم شفا وحد السيف إلا أنياب في القلب مغروسة. الله، جميل جميل جميل.